حلو. اشعاع. اشعاع براسك، مو هي زاجل دزل. يا ولد، هاي البنية لازم واحد من عندنا يسحبها. اشنو؟ حبل حتى نسحب بيه البنية. دخلوا عوفوها علي وانا راح اروح لها. هلا ابو ريان، هلا هلا ابو ريان، هلا. بليش شو تريد؟ ممكن امشي على وجهك؟ ليش عود؟ على مود اصير اول انسان امشي على القمر. تدري كان عندي حلم انا وصغيره؟ شنو هذا الحلم؟ انه احكي ويا الحيوانات، والحمد لله كبرت وتحقق حلمي. بس هذا الحيوان عنده دراجة. امشي ليك امشي. عرفتك ما تدبرها. عفوا بس عفوا يلا. عيناي، ممكن سؤال؟ جواب. انت سيارة؟ ليش؟ لان صدمتيني جمالك. وانا راح اصدمك من عاد. بس انا عندي ايفون. امشي لك امشي. عندي ايفون. السلام عليكم. شنو؟ والله بيتنا ميت وابو ايجار والله. وهسه شنو تريد؟ اريدك وعندي بس اندومي. شنو؟ اندومي. اندومي. الله، اندومي. طنيا طنيا. الله الله الله، اموت على اندومي. يلا امشي خل نروح انا وياك نطبخه.